توفير ظروف آمنة للاحتفال بقدوم سنة جديدة بأكادير هاجس هؤلاء، والتعليمات هنا واضحة ومباشرة. فعالية رجل الأمن في استباق أي خطر محتمل وردع من له نية ارتكاب أي فعل قد يفسد صفو الأمسية. ولهذا الغرض فالتحضير لهذه الإجراءات الأمنية انطلق منذ وقت مبكر لتحديد سياسة عمل دورية الأمن ونقاط تمركزها. النجاح ديال المهام ديالنا كيتوقف على هذه المسألة ديال التفعيل ديال الدور الوقائي والردعي عبر استباق الأحداث بواحد المجموعة، باش باتخاذ واحد المجموعة من الإجراءات الاحترازية. إذا كانت حملات تطهيرية في مختلف الدوائر، كذلك كانت تعزيزات إضافية عبر إضافة واحد المجموعة من سيارات النجدة اللي كيكون على متنها مثلا واحد المجموعة من عناصر التعزيز المرسل إلينا من طرف المديرية العامة للأمن الوطني، وتقامت بواحد المجموعة من الحملات. وبالمناطق التي تشهد إقبالا مكثفا في مثل هذه المناسبات وبمداخل المدينة وضواحيها انتشرت فرق الأمن معززة بما يدعم ويسرع تدخلها لتشيع روح أمن وطمأنينة لدى ساكنة وزوار المدينة. راس العام قررنا باش نخرجوا حنا وليداتنا، رحنا بالله كاين الأمن وكاين الاستقرار، هذاك الشيء باش زعما نخرجوا حنا وليداتنا. La sécurité est très présente, il y en a dans les rues, à côté des magasins, donc très sécuritaire pour tout le monde. بالنسبة لهذه الأجواء اللي كتمر في واحد الجو جميل، الأمن منتشر، الناس فرحة كتعبر كي بغات. وبهذا تكون أكادير أكدت على مكانتها كملتقى للتسامح وتعايش الديانات، ومدينة تضمن لأهلها وضيوفها حقهم في توديع سنة أمن واستقبال أخرى.